D'accord. C'est un des objectifs. Donc, on a un exemple simple. Créer une bibliothèque étudiant. La bibliothèque étudiant, il y a une classe enseignant. Donc, on a 3 propriétés. Nom, prénom, âge. Et une méthode qui permet d'afficher l'enseignant. Tu dis un enseignant. Mon nom, t'afficher le nom enseignant. اللقب والاسم والعمر تاعو. وكاين كلاس حبس مادام دخلت الحكايه هذه عاود رجع دقيقه مقرن وي باش نفهم برك السانتاكس اللي كتبوا في لو ديرني لين هذاك هنا هذا سانتاكس يقولوا له انتربولاسيون عن طريق الدولار في سترينغ هي كونكاتيناسيون تاع السترينغ وبتضيف له الدولار ومن بعد ما بين لاكولاد تضيف المتغيرات تاعك هي كيما سترينغ فورما كنذكروا في سترينغ فورما نكتبوا سترينغ فورما ومن بعد فيرغول ونديروا 0 1 2 3 بالاكولاد. هنا طريقه احسن من سترينغ فورما انك تكتب مباشره يسموها الانتربولاسيون انك تكتب السنتاكس تاعك يعني مدموج مع المتغيرات فقط تضيفهم بالاكولاد وتضيف له دولار في البدايه. دولار هنا اكزاكت. دونك وكاين اوسي كلاسا ايتيديون نفس الشيء كاين 3 بارامتر الاسم واللقب والعمر تاعو وكاين ميثود افيشي ايتيديون تافيشي لك ايتيديون افيشي بار ديفو جو سوي انا ايتيديون اسمي لقبي وعمري. دونك انا كي نكومبيلي لا دي ال ال نكري ان فيشي دي ال ال موجود هنا في هذا الشيما. Après, créer un programme console. C'est là où je fais un test. Là, le programme console, واش نعطيه غير chemin وين كاين la DLL. D'accord. C'est tout. واش يدير assembler وكاين في système point réflexion هذا اللي using. لازمك تفتح ليبراري ريفليكسيون. داكور. فوالا لازم يكون عندك سيستم بوان ريفليكسيون باش تقدر تستعمل اسامبلي. داكور. دونك اسامبلي لويد فروم هذه تشارجي لك لا دي ال ال ابارتير دو الشومان تاعها. داكور. تشارجي لك لا دي ال ال فوالا تعطيك ان اسامبلي. داكور. ابري كرييت هذه الميثود هذه باش نكون اناليزيو واش كاين واش نديرو ابارتير دان اسامبلي واش درت نقدر نشوف واش كاين كلاسات في لاسامبلي. دونك ندير get type يعطيني كاع الكلاسات كاين في لاسامبلي. دونك لازم يلقى بلي كاين une classe enseignant كاين une classe étudiant. سما تيب سي get ليست كلاس ليست. فوالا get type يعطيك لي تيب اللي كاين في لاسامبلي في لا دي ال ال توت لي كلاس يعني كل الكلاسات الموجوده او كل الاصناف الموجوده في الدي ال ال. ويقول لك ابري بور شاك دي ال ال مع كل دي ال ال يعطيك واش كاين فوالا. يقول لك باغ اكزومبل خير لي دي ال ال اللي تحب تستعملها كلاس. فوالا كلاس فوالا كلاس اللي تحب تستعملها. داكور. فوالا كي تخير تسيزي الاسم تاع الكلاس يشوف واش كاين واش يدير بحث عليها في القائمه يرجع لك ان اوبجي ديناميك بلا كلاس هذاك اللي استعملت خيرت. تخير باغ اكزومبل كلاس ايتيديون هنا يدير لك اوبجي افيك لا كلاس ايتيديون. لو تيب تاع لوبجي سي اوبجيكت ولا ديناميك؟ لا سي اوبجي ديناميك. سا سي لوبجي نو كرييت انستانس هذيك واش ترجع لك كرييت انستانس كريي لك اوبجي. اوبجي داكور. وي سي با ديناميك. واش من اوبجي اللي كرياتك اوبجي اللي خيرته. وي جو كومبري. سي بور سا جي نومي ديناميك على خاطر انت تخيرو. جوستومون انا حبيت نعرف لو تيب اسكو سي ان دو تيب اوبجي او دو تيب ديناميك تاع سي شارب. تيب اوبجيكت. وي اوكي. وكي يعطي لك لوبجي يكري لوبجي تقدر تشوف كاع لي بروبريتي في اللوبجي.
ويقول لك هنا اعطيني لي بروبريتي، يشوف وحده واش كاين بروبريتات لوبجي ويدوموندي لك. كيما تقدر كيما سيلينيوم كي تبغى ديبيغي باج سيلينيوم تاكسيد على باج تعطي له اليو ار ال تاع لا باج ابخي tu récupères لي كومبوزون اللي كاينين في الانترفاس تاعك تقول له بالبوطون هذا دون موا لا ليست اللي كاينه لي زيليمون اللي كاينين في الجريد ولا في الديف ولا سي كوم سي الميم برينسيپ. يحبث كاع لي زيليمون. دونك يبحث في لوبجي واش كاين من البروبريتي ويقول لك اعطيني شاك بروبريتي اعطيني لا فالور تاعو، اعطيني سيزير لو نون اسم لقب عمره، ابري يعطي لك لي ميثود تاعو، ابري يقول لك سيليكسيوني لا ميثود اللي حبيت انت تيكزيكوتيها. داكور فوالا ابري كي تيكزيكوتي لا ميثود تخير لا ميثود هنا تخير لا ميثود tu récupères la méthode هنا ينستونسي لا ميثود يكري لا ميثود ابري يعيط لا ميثود يشوف دابور هل هاد لا ميثود اللي خيرت هل تستحق، هل يوجب عليك ان تعطي لها بارامترات باسكو يقدر يكون الميثود اللي حاب انت تكزيكوتي لازم تعطيه بارامتر. داكور دونك هنا يشوف هل عندك هل لازم تعطيه بارامترات. داكور اللي لازم تعطيه يقول لك سيزي بارامتر كذا وكذا، بارامتر كذا وكذا، تعطي كاع البارامتر اللي لازم تعطي له باش يكزيكوتي لا ميثود تاعك. ابري هنا يعيط لا ميثود اللي حبيت انت تكزيكوتيها، انفوك ميثود ميثود اللي خيرته ونعطيت البارامتر اللي ريكيبريتهم كيفاش عطيتهم لوبجي تاع ليكيفالون على لا كلاس. هنا اللي لا لوبجي تاعي هنا اللي انستونسيت هنايا لوبجي تاع لا كلاس فوالا لوبجي تاع لا كلاس لا ميثود اللي خيرته اكزيكوتيها في اللوبجي هذا افيك لي بارامتر هادو. داكور سي دو بارامتر اللي كاينين في انفوك. اوكي انشات هنا. دونك لو كان نعاود نكزيكوتيه باغ اكزومبل وي فوالا تشوف. دونك هنا لا بروميير فوا كان هنا سيزير ان تيب، شاف كاع واش كاين من تيب. داكور ويقول لك سيزير ان تيب، سيزير ان تيب هنا. داكور دونك كاين اونسينيون ايتيديون داكور وكاين تيبات واحد اخرين. هذا سي دي تيب بار ديفو دي كلاس دوبجي دو سيستيم، وهذا سي ان اوتر تيب بور ديليغيت مثال اللي يجي من بعد. داكور دونك كاين تيب يوجد باللي كاين اونسينيون وكاين ايتيديون. داكور انا ماتنون قال لي سؤال، قال لي امر سيزير ان تيب، اعطي له تيب ايتيديون. داكور كتبت ايتيديون، يقول لي ماتنون سيزير لو بروبريتي نون ايتيديون باسكو هو لقى بلي التيب هذاك اللي اخترت كاين فيه une propriété qui s'appelle non étudiant. D'accord. كي ندخل في نو في لا كلاس ايتيديون نلقى بلي كاين بروبريتي اسمها نون ايتيديون. نون برينون وي فوالا. دونك نعطي له ان نون مكلوف باغ اكزومبل، يقول لي ماتنو اعطيني لا بروبريتي برينون ايتيديون على خاطر كاين في لا كلاس ايتيديون كاين برينون. بداو بالترتيب سما واحد بالواحد. فوالا واحد مع واحد. ابري يقول لك اعطيني لاج عمره، انا اعطي له عمره. ابري هنا اقول لي سيليكسيوني لا ميثود اللي حب تكزيكوتيها. انا خرجت لك لا ليست دي ميثود، لا ليست دي ميثود كاين كل الميثودات الموجودين في الكلاس هذه ايتيديون. كاين لي ميثود جيت سيت سي هذيك لي ميثود اللي تقدر تشحن لك نو ايتيديون برينون ايتيديون اج ايتيديون. كاين لي ميثود افيشي ايتيديون هنا عرفتهم، كاين وحده هنا وحده هنا. وكاين لي ميثود get type toString equal get hash code، ça c'est des méthodes par défaut.
ما كانش طريقه باش نفرق ما بين الميثودات تاع النظام ما والميثودات كانش تاع وي بحثت شويه ما لقيتش بالك دير اون سانتاك دير باغ اكزومبل كاع لي ميثودات بداو بكاركتير سبيسيال داكور تقدر وكتقول له افيشي لي برك اللي عندهم هذا الكاركتير داكور باغ اكزومبل هنا نقولوا اكزيكوتي لا ميثود افيشي ايتيديون بروميي دونك هذه elle doit afficher ce qu'il y a ici t'exécuter هاد la méthode داكور donc خير afficher étudiant voilà كي خير afficher étudiant affichage par défaut je suis étudiant c'est ce qui est écrit ici عطات لي النو لو برينون لاج تاعو او ابري درت ان بوكل هنا ريغارد هنا درت ان بوكل وايل باش تقول لي شاك فوا واش الميثود راك حاب تزيد تكزيكوتيها داكور واش الميثود حاب تزيد تكزيكوتيها هذا طريق هذه الخطره وين اكزيكوتي لا ميثود ايتيديون 7 اج نزيد في عمره داكور نغير عمره دونك نختار ايتيديون 7 اج باش يقول لك اعطيني البارامتر باسكو القلب لي لا ميثود هذه لازم تعطيه البارامتر هاي هي دونك نعطي له البارامتر باغ اكزومبل عنده 33 يقول لك اوكي سيليكسيوني ماتنون لا ميثود اخرى اللي حبيت تكزيكوتيها اكزيكوتا لك لا ميثود هذه ايتيديون 7 اج غير لاج تاعو ماتنون يبروبوز لك يقول لك اكزيكوتي ميثود واحده اخرى لو كان نافيشي واحده اخرى مره اخرى ايتيديون افيشي ايتيديون يلقى عنده عمره 33 ماشي 32 لا 33 شفتو دونك نغيروا لي بروبريتي تاعو ونقدر نيكزيكوتي لي ميثود اون بوكل والشيء المهم يعني ريغارد يعني ما نغيرش في الكود ما نغيرش في الكود تاع تاع لا كونسول ما نغيرش والو نروح برك ايتيديون لا كلاس ايتيديون هذه كلاس ايتيديون نزيد له بروبريتي واحده اخرى نزيدو باغ اكزومبل بوا الوزن تاعو هو اوتوماتيكمون يديتيكتي بلي خاصيه اخرى يقول لك اعطيني واش تحوس تاجوتي بارامتر في الخاصيه هذه نروح هنا باغ اكزومبل نقول نزيدو مون بوا الوزن تاعي افيشيه ودرك نكومبيلي جوست لا دي ال ال فيتو نعاود جوست نكومبيلي لا دي ال ال voilà là maintenant je lance la console c'est tout quoi plusieurs fois ça marche pas Attends, nettoyer, un problème Visual Studio. Générer juste celle-là. Oh là là! Pourquoi il veut pas? Voilà. شبيه